لم يكن نيكولا تسلا رجلا عاديا، وهذه 10 حقائق لم تكن تعرفها عن هذا العالم المجنون. هذا ما لا يريدك الأثرياء والأقوياء معرفته عن نيكولا تسلا. في نهاية حياته توفي نيكولا تسلا مفلسا. صادرت حكومة الولايات المتحدة مجلاته، وقبل موته كان قد تم نسيانه إلى حد كبير حتى السنوات القليلة الماضية. لكن لماذا تم قمع تسلا؟ هل أرادت الحكومة سرقة تقنيته؟ تتعامل بعض أشهر اختراعات تسلا مع الطاقة، وهي واحدة من أهم الموارد وأكثرها قيمة. اعتقد تسلا وكان قادرا على إثبات أنه يمكن سحب الطاقة من الهواء، وأننا لسنا بحاجة إلى أي محطات طاقة نووية فاخرة أو تلويث محطات توليد الطاقة بالفحم. هل يمكنك أن تتخيل ماذا ستفعل مثل هذه التطورات لجيوب الأغنياء؟ كان لدى تسلا المئات إن لم يكن الآلاف من الأفكار الأخرى للاختراعات التي لا نعرف عنها ببساطة. في حياته حصل على براءة اختراع لمئات الاختراعات، والتي تقدم لنا لمحة عن عالمه، ويعد إصدار ملاحظاته أمرا ضروريا لفهم عمله، وربما جلبنا إلى القرن المقبل. قال تسلا إنه أحب فتاة مرة واحدة في حياته عندما كان في سن أصغر، واختار ألا يتابع حبه لأنه حسب رأيه أصبح عقبة في طريق بحثه. لهذا السبب اختار حياة العزوبية ولم يتورط مع شخص آخر بشكل حميمي لبقية حياته. 300 براءة اختراع. كان تسلا مخترعا عن ظهر قلب، ولم يفقد مطلقا شغفه بابتكار أفكار جديدة ومحسنة، وقد تجلى ذلك بوضوح من خلال تسجيله أكثر من 300 براءة اختراع. اشتهر بتطوير التيار المتردد وبعض الأشياء الأخرى مثل الأشعة السينية والإضاءة والرادار. كثير من الناس لا يعرفون عن تقدمه في المجالات التي اعتبرها سرية، وغالبا ما يدخل الكثير من التمويل والاختبار في كل فكرة لمعرفة ما إذا كانت صحيحة أو لا. نوع من الجنون. كان لدى تسلا بعض الأفكار التي كانت موجودة أكثر من غيرها. كانت إحدى هذه الأفكار أن دماغه لم يكن دماغا مفكرا، ولكنه مجرد جهاز استقبال، وأن الكون كان جوهرا تم الحصول على المعرفة والإلهام والقوة منه. وذكر أنه لم يخترق أسرار هذا الجوهر، لكنه يعلم بوجودها. قد يؤمن البعض بهذا وقد لا يؤمن البعض الآخر، ولكن بالنسبة للرجل له مثل هذا التأثير الرائع على العالم سيكون من الصعب الجدال بخلاف ذلك في معظم أفكاره. الأعداد والأرقام. كان تسلا مهتما بشكل كبير بالأرقام، غالبا ما يشار إليه على أنه عالم الأعداد الشغوف. كان تسلا يستحوذ على الرقم 3 ويدور حول كل مبنى 3 مرات قبل دخوله. يمكن أن يساهم هذا أيضا في ميوله للوسواس القهري، وثبت أنه مضيعة للوقت لأولئك الذين أرادوا التفاعل معه. لقد جعل أولئك الذين يستثمرون في أفكاره مشككين في مدى مستوى قدرة تسلا العقلية حقا. بلاك نايت ساتلايت. آمن تسلا بالكائنات الفضائية، وكان منفتحا على رأيه في الفضاء والكون. أخبره الكثيرون أن الإيمان بالأجانب ليس مفهوما واقعيا، وأنه مخطئ في هذا الصدد، ومع ذلك استمر تسلا وحاول اعتراض الإشارات القادمة من الفضاء. كان التقاط الإشارات من الفضاء بعيدا عن التكنولوجيا الموجودة في ذلك الوقت، لكن تسلا بقي يحاول اعتراض أي شيء من الفضاء يعتبره ذكيا. النظريات الكامنة وراء الفكرة كلها تسمى القمر الصناعي الفارس الأسود. تم التجسس على تسلا من قبل الأمن القومي. من الآمن أن نقول إن تسلا كان رجلا لامعا، وغالبا ما يتم التجسس على الأشخاص اللامعين من قبل الحكومة للتأكد من أنهم لا يكتشفون شيئا يمكن أن يعطل الحضارة. واحدة من هذه التجارب التي تم رصدها كانت تسمى شعاع الموت، وادعت أنها أسقطت العديد من الطائرات من مسافات طويلة. تسلا وايرلس. دخل تسلا في التكهنات عندما بدأ في بناء برج ضخم على جزيرة طويلة. كان البرج يبلغ ارتفاعه 186 قدما، وعندما تم بناؤه لأول مرة لم يكتشف تسلا كثيرا عن سبب وجوده هناك.
كان يعتقد في الأصل أنه أراد التغلب على ماركوني في إرسال أول رسالة لاسلكية، ولكن عندما تعرض للضرب تسلا كشف أن دافعه الحقيقي هو نقل الطاقة اللاسلكية، وفشل المشروع بسبب انسحاب الممولين بعد تعرضه للضرب لإنشاء إرسال لاسلكي لا يتعلق بالطاقة. كان نيكولا تسلا عقلاً لامعاً لا يزال حتى يومنا هذا يحمل أسراراً وراء المعلومات السرية. ولد نيكولا تسلا في 10 من يوليو عام 1856، وهو أمريكي من أصل صربي ومخترع وعالم فيزياء ومهندس ومبدع للهندسة، وهو مشهور بشكل خاص بإسهاماته في تصميم نظام التيار المتردد. توفي عام 1943 عن عمر ناهز 87 عاما، لكنه لم يكن مشهورا في ذلك الوقت، فلم تكن اختراعاته واكتشافاته معروفة إلا مؤخرا، حتى عاد تسلا مع الناس للحديث وكتابة الروايات وتصوير العديد من الأفلام الوثائقية التي تحاكي حياته وتكشف اختراعاته. في عام 1960 أطلق المؤتمر الدولي للأوزان والمقاييس على تسلا على شرفه وحدة كثافة المجال المغناطيسي الدولية، فيما يلي 10 حقائق مثيرة أخرى قد لا تعرفها عن نيكولا تسلا. 1. كانت تسلا من أشد المؤيدين للطاقة المتجددة، قلقاً بشأن استهلاك الناس لموارد الأرض. قيل إنه يبحث عن طرق لصناعة طاقة متجددة في الأرض والسماء لتقليل التأثير على الموارد الطبيعية، وربما دفعه شغفه بالطبيعة إلى ابتكار البرق الصناعي. 2. إنها مصادفة أن يولد تسلا أثناء عاصفة رعدية عنيفة، ما دفع القابلة إلى إخبار والدته بأن ولادته فأل شرير وأن ابنها سيكون طفل الظلام، لكن والدته ردت على هذه الإهانة بقولها حتى طفلها سيكون طفل نور. 3. كان تسلا إنسانا جدا. كان لدى تسلا رغبة شديدة في تحسين نمط حياة من حوله، ولكن دون أي سعي لتحقيق مكاسب مادية. على الرغم من اختراعاته وإسهاماته العلمية العديدة، فقد مات فقيرا. 4. تنبأ تسلا بالشبكة اللاسلكية عام 1901. كان لدى تسلا خيال مذهل، فقد تصور نظاما يمكنه جمع المعلومات ونقلها إلى جهاز محمول آخر، مثل الشبكة اللاسلكية والهواتف المحمولة التي لدينا الآن. كما حلم كثيرا، لكنه لم يخترع كل ما يحلم به، مثل ما تنبأ بالأشعة السينية والرادار والاختراعات الأخرى. 5. يمتلك ذاكرة قوية. كان تسلا قادرا على استدعاء المشاهد، أي أنه يمكنه تذكر التفاصيل الدقيقة حول كتاب قرأه، وقيل إنه خفف من كوابيسه عندما كان صغيرا بخياله القوي. 6. احتفظت حكومة الولايات المتحدة بالعديد من ممتلكات تسلا. عندما توفي تسلا قامت حكومة الولايات المتحدة بالاستيلاء على ممتلكاته، ثم أعيد معظمها إلى عائلته، والتي تم التبرع بالقليل منها لمتحف تسلا في بلغراد. إن حكومة الولايات المتحدة لا تزال تحتفظ بوثائقه الشخصية حتى الآن. 7. لم يكن تسلا وإديسون أعداء. إنه لأمر رائع أن نتخيل عبقريين مثلهما يتنافسان باستمرار، خاصة إذا كان الود هو حليف هذه المنافسة. في الواقع تعاونا في تصميم مولد التيار المستمر قبل أن يتوقف تسلا عن تحقيق حلمه في هذا المجال. 8. كان تسلا يعاني من الأرق والسلوك القهري. كان تسلا ينام لمدة 2 ساعات فقط في اليوم، وما لم يكن واضحا هو ما إذا كان يفعل ذلك طوعية أو أنه لا يستطيع النوم أكثر. كما كره تسلا المجوهرات وكره لمس الشعر، وكان مهووسا بالرقم 3 لدرجة أنه قام بتنظيف غرفته قبل تناوله وجبته المسائية باستخدام 18 منديلا. 18 رقم قابل للقسمة على 3. 9. كهرباء أكثر كفاءة. اخترع تسلا المذبذب الكهروميكانيكي أوسكيليتور في سعيه لتوليد كهرباء أكثر كفاءة، وادعى أن نسخة من مذبذبه الميكانيكي هذا تسببت في اهتزازات شديدة في الهياكل، كما سببت زلزالا في منزله بحي منهاتن أثناء تجاربه. 10. تمثال تسلا مع واي فاي مجاني. تم إطلاق حملة جماعية لإنشاء تمثال تسلا بطول 7 أقدام في بالو ألتو في كاليفورنيا في مايو عام 2013.
وبلغت التبرعات 127 ألف دولار من 722 متبرعاً. وتم نصب التمثال في ديسمبر من نفس العام، وتم بناء التمثال مع كبسولة زمنية ونقاط اتصال مجانية لأي شخص يمر هناك. إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا المقطع الذي جمعنا لكم فيه بعض المعلومات عن نيكولا تسلا، هذا العالم المجنون. شاركونا في التعليقات من الشخصيات التي ترغبون منا بتقديم معلومات عنها في مقاطع مقبلة. إلى اللقاء، دمتم بخير.